ولا اجواء احتفالية تبارك الله مصلي على النبي، معنا موجود الامن موجود، تحسها بلاد ماشية متطورة، ماشية قاعدة تقدم شوية بشوية. مغربي راه هذا مغربي راه راه à part مغربي. انت كتونسي؟ لا لا مزيانه والله، مزيانه مزيانه الاجواء مزيانه، الجمهور جاي تبارك الله عليه، احنا عطينا اللي علينا 1-1 score مزيان كاو، وذيك هي الحمد لله وكاو. معروف في الحومة مولد المدينة والناس المغرومة ومع الجمعية والدنيا خذيته ما فهموا والو قالوا شنيا حياته ميا موري ميا موري. شوف باش نحكيو في المباراة كيفاش تعدات. première mi-temps 20 دقيقة الأولى ما حسيناش فما فرجة، ما فماش كورة. زوز ما فهمتش خايفين، match amical ما فهمتش علاش خايفين. Bon deuxième mi-temps فما فرص، صفاقس ضيعت برشا كور، كيما الرجاء جاوا زوز كور. من بعد ماركات صفاقس الماتش تحرك، وجمهور الرجاء حرك l'équipe كاملة، donc عدلت الرجاء ولا match. Bon l'arbitre normalement match amical زيد 4 5 دقائق، هل زيد 2 دقائق، وزفر بكري ما فهمتش عليه مزروب. خلي العباد يتمتعوا صح. شنو اللي يجيبك في الاحد الرياضي انت يا معلم؟ النقطة اللي غتبقى خالدة في ذهنك في هذه المباراة. شنو النقطة اللي خالدة في شارلي بدو ال message اللي لاهو جمهور الرجاء respect. هذيك ال message اللي لاهو جمهور الرجاء وكيفاش نقولوها عاير شارلي يبدو عايرو. Donc هذيك حاجة برجولية respect، نقطة تقعد تاريخية. ونوريه احنا مسلمين راه même si جماعة من تونس جماعة من المغرب راهو كيف كيف عندنا مبادئ نتاعنا راهو ما نفدلكوش فيهم. وظهر لي message وصل وكاهو. ان شاء الله المنتخب التونسي، bon المغرب نعرفوا اللي صار، نعرفوا المشكلة اللي صارت في المغرب، حبينا المغرب تنظمها هي وتكون خاطر équipe حاضره واجدة نتاع السنة. وتونس، تونس بقدره ربي هي عاقدين فيها الامل، هي معناها premier lieu، deuxième lieu نقولوا الجزائر، حتى هي زاد نعقدوا عليها الامل، وخويا ان شاء الله ينورونا خاطر العرب تبارك الله ديما المغرب بحال بحال. نسول الصديق يعني كيفاش كتشوف حضور المنتخب التونسي في كاس افريقيا؟ والله الحضور ان شاء الله احنا باش نعملوا حاجة وافرة برجولية، حضور وافرة، وان شاء الله احنا باش نعملوا حاجة في الكان ان شاء الله. انا معناتها الكلنا عاطين ثقة في الجوارات وان شاء الله ربي معنا ونوصلوا نتمناو حاجة جمهور المغرب حاجة باهيه. Oui الجمهور المغربي نتمناو يشجعنا، وال Coupe d'Afrique كما تبات كان في تونس ان شاء الله اخويا. تونس عندنا وبحال بحال احنا بحال. ما كتعتقدش ان الاجواء الافريقية ربما غتاثر على المنتخب التونسي؟ شوف اجواء افريقية الى l'infrastructure كاينه بحال المغرب ولا بحال تونس راه يكون ماتش مزيان، غتكون كره مزيانه، l'équipe غدير شي حاجة. الا كانت اجواء افريقية اللي عارفينها ديال ال terrain في شكل بحال ال terrain كاينين في المغرب، عاوتاني كاين terrain في اسفي في شكل، الا كان terrain بحال هكاك راه غتكون شوهه. بصح باغيين نتفرجوا في كره يكون terrain مقاد، نتفرجوا في كره راه نديفولي ونتفرجوا في كره راه stress واحد اللي كيقرا اللي يخدم واللي يقلب على خدمة راه stress، راه عايشين بزز. Donc باغيين نتفرجوا في الكره نتنفسوا، راه نتنفسوا بالكرة وصافي.